الله يكون طرف. العصافير هذا العصافير الجنة. قلت له عمك سعيد شكرا جاب لكم حلوه. هاي حلوة كتبت على اسمك. هاي مكتوب فيها سميتك وريتاج وغيتا. قلتي لي لعمك سعيد شكرا وبوسي قولي شكرا. شكرا. وانت يا ريتاج انت ماما مشات الحمام. وتعومي غيتا. السلام عليكم. كي دايرين لاباس عليكم؟ كي دايرين لاباس؟ اليوم فيديو في الكوزينه. بغينا نصوروا شويه لداخل الكوزينه كتقدني انا ما كتقدنيش انا. ما يدخلش يا بالك واحد من الاثنين. ما عرفناش نجيبوا الماكله ونجيبوا حنا وياهم مع المهم كي دايرين لاباس؟ بقول لك السكن بتاعنا مزيان، تعمل كده تلاقي نفسك في المطبخ، تعمل كده تلاقي نفسك في غرفه النوم، تعمل كده تستحمى، تعمل كده تغسل الشقه. كل شيء على بعضياته الحمد لله. ايوا الحمد لله. الحمد لله بصراحه. المهم احبابي نضحك. احبابي اليوم معكم فيديو جديد، معكم واحد الماكله اليوم اللي ديال البرد سخونه، دواء الاولاد ودواء والله الولاده الدواء اللي بغى يولد ودواء الماكله بجوج. واش دواء العرسان ولا انت ماشي حريص. اليوم اخر نهار في السنه 2021. الله يدي على خير ويجيب يلا روح بالسلامه. كله فايد. يا ربي تكون 2022 تكون بالصحه والرزق يا ربي تدخل علينا وعليكم. قلنا اليوم غنديروا واحد الرفيسه على حقها وطريقه، درتها بالحمام. شكرا بعد الناس مزاب اللي عطاوني الحمام، قالت كولي مزيان، يعني معروف الناس كيقول كولي ديري فيه العشوب. عندنا الحمام ده بيتعمل للعريس، حتى حنا بيتعمل في اليوم الصباحيه او في يوم العريس اخويا، او في العشاء بتاع العريس بيعملوه يحطوا له. حنا اكثرين زعما كيبغيو كيديروا المراه اللي بغات تولد كيكون ديري بالمساخن وكولي بالشربه سخونه. ايوا داكشي قلنا كاينين هاد الحمامات اللي بغات تولد. اه هو زعما دخل معايا الكوزينه وقال بغى يذوق هاد الشربه ديال بغى يذوق انا جيت الشربه. قبل الشوربه عايز اشرب شويه، ما اعرفش هي عامله شوربه ايه اصلا، بحسبها شوربه لحم. حمام ماشي قلت لك ما حدش يقرب لي. لا انا سعيد في واحد القاعده في اللمقه، انا ما كتعجبنيش ايه اللمقه. اللمقه دي؟ يعني بتبغي تاكل في المطبخ. ما انا بقول لها الواحد ممكن يكون نفسه في حته كده ياخدها، ممكن ياخدها هو صافي ويودع. انا ما نبغيش، بغيت تحط الماكله فوق الطابله وواحد ياكل، ما نحملش ديك اللمقه. نقول لي ملي كنكون طيب ما تدخلش عندي الكوزينه. ده مزيانه اللمقه دي، احلى من الغدا كمان. ياك المهم غنوريكم الرفيزه ديالنا كيفاش جات اليوم وكيفاش اليوم غندوزو نهارنا ان شاء الله. اخر نهار في 2021 يا ربي دخل هاد السنه علينا بالرزق وبالصحه. حنا ماشي كنحتاج هذه 2022 اللي غتدخل. حنا ماشي كنحتفلوا بها، ما احتفلنا، ما درنا لا حلوه لا حتى شي حاجه. بقول بيشيلوا فيها واحد ويحطوا فيها جوج. هو المهم الانسان كيبغي يخلق الجو صافي، والانسان راه الانسان دائما يكون ايجابي. يعني ممكن شي حاجه بسيطه تخلقي منها وتضحكي شويه. وهذيك صراحه بقى فيا الحال، قلت للوالده جيت تغداي معايا الساعه ما بغاتش، كانت بيتها البارح، قلت لها بقاي اليوم غنديروا الرفيسه، قالت لك لا. ايوا المهم غناكلوا هاد الرفيسه انا وسعيد اليوم بالحمام، الرفيسه بالحمام بالشربه السخون بالمساخن. المهم غنوريكم الرفيسه ديالنا كيفاش دايره. يلا خليكم معانا. يبقوا معنا. مش بعيد. أيوة. سعيد راه مريض، دعاو لي بالشفاء. تعبان والله مريض. راه مريض مش قادر اهضر اصلا. مسكين مريض، دعاو معاه بالشفاء ربنا يشفيه. هذاك الشيء علاش قلت ندير ليه هاد بالرفيسه بالمساخن والعشوب باش يسخنوا. يعني نبدا السنه الجديده بالتعب. الله يحفظ الواحد، دعاو معاه بالشفاء. ربنا يستر يا رب. تسمحي لنا ندوق نورا ولا؟ ايوا واش غندير اخويا الضوء؟ قال لك سعيد بسم الله الرحمن الرحيم. هانتوما الرفيسه ديالنا ها هي بالحمام البصل. صافي شنو درت اليوم؟ درت خلطت كلشي، طيبت الحمام، درت العدس، درت البصله ملفزه مع كانت رفيسه كثيره، كندير كل حاجه بوحدها. اليوم درت رفيسه هندوق بس ممكن. وهذوق اسيدي قالك ما يخرجش يذوق، قلت لها ذوق. مفيش ليمونه كده حمضه كده؟ الليمونه سعيد كيبغي يشرب الشربه مع الحامض.
لا سخنة. ربي يشفيك اخويا. سخنة. وانا الرفيسه هنا هي كنديرها في الفران. الرفيسه انا ما كان هذه يعني جاب الله كانت عندي في يعني مصيباها، بعض المرات كتكون هكا موجوده عندي ممكن تجي ساهله بحال الكرفيسه. ملي كتكون بحال الكرفيسه موجوده مسمن كتجيك ساهله. وما شويه انا وسعيد انا ما كنبقيتش كنفورها، انا كنديرها في الفران. شفت الطريقه في الفران يعني كتجي زوينه صراحه. الحاجه اللي تزعل نوره لو انت تاكل كده من تلمق. شوف اللمقان هزيتها كلها هدا. لماق يا خويا، هاد السيد الراجل عندي لماق. دوق كي جات مزيانه. عيني بعدا راه كيدمعوا بعدا. شو عيني سعيد كي دايرين. ضربوا البرد ديال بصح مزيانه. زوين. صافي طفي على البوطه ساعين. المهم حنا غنسكيوها دابا وناكلوها بالصحه والراحه. انتما اخواتي بقاو ديروا الفيسه بحال هكا في الفران، جربوها كتجي زوينه. هذيك المبخره كتبغي تبرد، الا ما بردتيهاش كتجي الفيسه معجنه. هنا ديال الفران لا كتجي مزيانه احسن. هي المبخره حتى هي زوينه تبخري هذا الفيسه، ولكن خاصك تخليها تبرد. تبارك الله عليك يا المزبيه. ايوا حنا نسكيو دابا كما شفتوا. انا في الصراحه كنت باغا ندير هذه بحال قصريه صغيره، ولكن بالي داكشي كثير ما غتقدناش. قلت غندير فهاد هنا نسكي. بسم الله. كندير واحد شويه ديال المسمن، ما نسكيش بزاف لان ابو احمد ما كيبغيش يتسكى بزاف، كيبغي يشرب في الزلافه. ياك عاد غنزيدو هذا باش كلشي يجيب لولي. لا بزاف ماشي مشكل. وانا رجاني قليل، انا راه عيني كبيره، قلت راه قليل داك الشيء. الحميمات صراحه الرفيسه تاع البرد صراحه. ريحتها بعدا عطات زوينه. هيا الرفيسه ديالنا درناها اليوم عاديه، ما فيها لا بريستيج لا والو. الحميمات ما عملتيش برستيج. بغينا نديروها حرفيه اليوم. حرفيه ولا عائليه؟ سعيده هو غيشرب الشربه مع الحامض، كيموت على الشربه مع الحامض. لازم الحامض. الله يشافيك حنيني. كمريض. المهم انتوما الرفيسه ديالنا قبلوا علينا دائما. راه كنقول لكم بالحمام. بالحمام. والله كويس الحمام. انا سقيت ليا شويه. سعيد ما يبغيش ياكل بزاف، يكون مسقي. خليت ليه حتى ناشف. عارفه قليب. خلف كول بالصحه والراحه. يلا قبلوا علينا بالصحه والراحه. سنه سعيده، حلوه لذيذه. الحقيقه خصني نمشي ندير واحد كويساتي دابا من بعد هاد الرفيسه. قالك سعيد تنذوق عاد نقول رايي. مزيانه. جات في وقتها. صحتك بالصحه والراحه.